عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة. الفيديو هذه الحقيقة هي سي لا كاتريام دون سيري دو فيديو عملتهم في الاس بي اللي تعداو الكل. بدينا الاول فيديو حكينا على كومون فابريكي لو سوربوا ولا كومون اون دوفيان معناتها اوبيس. الثاني حكينا على لو جون انترميتون اللي شكون منصوح به. الثالث حكينا على لا كيتو دايت دونك لا دييت سيتوجين. واليوم هي الموضوع اللي يمس الناس اللي يكملوا حميه ويحبوا يحافظوا على الوزن نتاعهم. دونك كومون كونسيرفي لو بوا avec une diète low carb. N'hésitez pas à liker, à partager aussi la vidéo et à me laisser des commentaires en bas de la vidéo. إلا كان عندكم أفكار على تيم جديد ابعثوه لي نبدا زاده حلقات جدد sur un autre thème qui vous intéresse. اليوم الموضوع نتاعنا comment maintenir son poids après une perte de poids. يعني انسان عمل ريجيم ووصل للنتيجه اللي يحب عليها، كيفاش ينجم يحافظ على الوزن الجديد وبأي طريقه. دونك هذا اللي باش نوضحوا في الفيديو هذيا. نورمالمون الا كان نعاودوا نسمنوا سيكو فما حاجتين، يا رجعنا للعادات السيئه اللي هي كانت السبب في السمنه، والا الجسم نتاعنا تعود على لا ريستريكسيون كالوريك. ديما نحكي في برشا فيديوهات سابقه وباش نزيد نحكي انه الميتابوليزم وقت اللي نطيحوا برشا في كميه الاكل معناتها لا كونتيتي، ما نحكيش على الكاليتي، وقت اللي لا كونتيتي اي تري ريستريكتيف لو كور سادابت يستحايل ويولي يهبط هو بيدو لي ديبونس انرجيتيك. دونك صحيح فما ناس تنقص في الماكله وماكسيموم اي بورتون ما عادش ينجموا يضعفوا والا يعاودوا يرجعوا يسمنوا، خاطر نهار اللي ياكلوا اكثر باش يظهر عليهم ليكسي دو بوا. دونك لي دو ريزون هذوما سون تري امبورطونت ويلزمنا نقاوموهم باش نحافظوا على الجسم نتاعنا. فما دراسه علميه جديده وضحت اللي pour rester mince après un régime il faut adopter un régime لو كارب، يعني اون هيجين دو في اللي كميه ولا نسبه السكريات تقعد واطيه ديما، يعني كل شيء متواجد في الحميه هذه، الخضر، الغلال، لي بروتيين، الفاكهه، معناتها برشا حاجات ننصحوا بها، انا شخصيا ننصح بها يوميا. لكن بالطريقه هذه معناتها اون كونترولون لو نومبر دو غلوسيد. لو كارب سادير اقل كميه من احسن نوعيه، راهو سا نفو با دير اي سكر نخليه حتى في كميات قليله، دونك اقل كميه على احسن نوعيه. وبالطريقه هذه نجموا معناتها نقعدوا طول العمر في وزن ستابل، ونجموا نزيدوا نقصوا كيلكو كيلو او فور دو طون. علاش عجبتني ليتود هذه ولا التاريخ نتاعها؟ انه وضحت انه لامباكت دي غلوسيد سور لا ديبونس انرجيتيك، سيتادير السكريات هما اللي يخليو الجسم يحرق والا ما يحرقش. دونك احنا شنو نحبوا بعد ما عملنا ريجيم بدلنا اما يقعد يحرق بشويه ولا دو موان ما يعاودش يسمن. دونك لامباكت دي غلوسيد هذا لوبجي دو سيت ايتود. خذاو دونك ان جروب دو بارتيسيبون تابعوهم بوندون 10 سيمين، شهرين ونص، عطاوهم نفس الريجيم اللي هو لو كارب، سيتادير فيه كميات موينه، هو كي نقولوا 45% دو غريس، سي معتدله في السكريات، مش ما فيهاش سكر معتدله، وفيها لي بروتيين وفيها لي ليبيد ا 30%. دونك هذايا سي ان ريجيم لو كارب اللي مكن الناس هذوما لي بارتيسيبون الكل باش ينقصوا 12% من الوزن نتاعهم اللي بداو به لو ريجيم. ادميتون واحد يوزن 100 كيلو نحى 12 كيلو في 2 mois et demi، والا انسان عنده 80 كيلو باش ينحي دون لي 10 كيلو، سي ا بو بري سا 8 à 10 كيلو. ما قلتش اللي هو ريجيم ستريكت، سي ان ريجيم تري لارج فيه لي غلوسيد، لكن لي غلوسيد من نوع الرفيع. ومن بعد باش نشوفوا المسير نتاع الناس هذوما وقت اللي يبطلوا الريجيم والا يبدلوا نوعيه الحميه. دونك قسموهم على 3 جروب وعطاوهم 3 ريجيم ديفيرون. دونك من الاول الناس الكل بدات نفس الريجيم، نحاو 12% من الوزن نتاعهم في مده معناتها 10 اسابيع، ومن بعد قسموهم على 3 جروب وكل جروب عطاوه ان ريجيم بارتيكولي. لو بروميي جروب عطاوه
دي جلوسيد إلفي يعني 60% من المواد السكريه ولا لي زيدغات دو كربون. الجروب الثاني عطاوه كميه موديري يعني كيما الريجيم اللي بداو به 40%، ولا تخوازيام جروب عطاوه ان ريجيم لو كارب فيه كان 20% من المواد السكريه. نحكي عن المواد السكريه كل ما هو حبوب، فدينه، خبز وغله. فوالا دونك ومن بعد معناتها ليكيب دونك لي زيكيب دو سيت ايتود الكل قعدوا يقيسوا ميزور دو لانسولين، ميزور دي كالوري برولي، اي ميزور دو لا غريلين اللي هي هرمون اللي ما تخليش الجسم يضعف. دونك عملوا دي زيتود معناتها 3 جروب دي ميزور سور شاك ديفيرون جروب، ومن بعد نشوفوا لي ريزولتا. النتائج اللي ظهرت انه لو تروازيام جروب اللي هو سومي ا ان ريجيم فابل اون جلوسيد هو اللي طيح 250 حريره في اليوم اكثر من لي دو زوتر جروب اللي هما ياكلوا نفس الكم. معناتها لو نومبر توتال دو كالوري اي لو ميم، اما اللي يفرق هي نوعيه السكريات اللي موجوده في الريجيم تاعهم. دونك لو لو كارب هو اللي يمكن انسان باش يحرق اكثر من الريجيمات الاخرين، اي سورتو سيت ايتود البريفوا لو كان الناس تقعد تاكل في الماكله هذيا باش توصل تنحي 10 كيلو اخرين في الثلاثه سنوات القادمه. دونك معناتها مش اون فا مانتونيغ لو بوا برك باش نزيدو نكملو نذوبو شحال. الخلاصه انه لا كاليتي دي زاليمون نوعيه الماكله elle affecte la dépense énergétique، يعني لو ميتابوليزم نتاعنا اللي يحرق معناتها كيما نفسر ديما ونعاود انه الميتابوليزم هو سرعه الجسم باش يحرق مربوطه بنوعيه الماكله. انسان يجي يقول لي انا الميتابوليزم غالونتي، صحيح اذا كان ياكل في الماكله العاديه، اما اذا كان يدخل في الريجيم لو كارب اللي انا ديما ننصح بيه ينجم يعلي في الميتابوليزم نتاعو. وثاني حاجه لي كالوري نو سون با ايغال، يعني شنو اللي ظهر بالكونكلوزيون هذه؟ انه الحريرات ما همش ايكيفالون، ما همش كيف بيسكو فما حريره نفس الحريره معناتها نفس السعر نتاعهم ينجم يسمن، ينجم يضعفك، وينجم يخليك تزيد تضعف. دونك لو ريجيم الخلاصه زاد الكل انه لو ريجيم لو كارب اللي فيه اقل سكريات بروتينات معناتها لازمنا نحافظوا عليهم 20 à 25% افيك معناتها بلو ريش اون غريس يضعف اكثر من لي ريجيم كونفونسيونيل اللي هما ils tiennent compte du nombre de calories sans tenir compte de la qualité de la calorie, ou les généralement sont très pauvres en graisse.